السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وتكون أحوالكم كلها طيبة إن شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم حلوى ملكية رخيصة وعلى قد الجيب. كنتمنى إن شاء الله تعجبكم، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. إلا عجبكم وكنتوا أول مرة كتشاهدوني ما تنساونيش باشتراك ولايك وبارطاج باش نتشجع ونزيد نعطيكم فيديوهات أخرى. كنعرفوا كاملين ان الحلوى الملكيه كتكون غاليه والمكونات اللي فيها حتى هما كيكونوا غاليين. اليوم صوبناها بجينواز في عوض ما نصاوبوها بداكواز. جينواز اللي هي في المقلاة فقط بدون زيت او زبده او خميره. كتجي ممتازه، وكذلك بطبقه مقرمشه بدون فيتين وبدون براليني ديال اللوز. اما بالنسبه للاموس فصوبناها بيض ماشي خضر، حيت الاغلبيه ما كيبغيوش يديروا لاموس بالبيض اللي كيكون اخضر، ما فيهاش لا جيلاتين وكتجي شاده راسها مزيان كيف ما كتلاحظوا، كتجي غزاله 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 بزاف مع كلاصاج لامع ناجح 100%. ودابا تفضلوا نشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. غادي نوجدوا المقله اولا الطنجره اللي غادي نديروا فيها لا جينواز ديالنا. انا هاد الطنجره هذه فيها 22 سنتيمتر، يعني في القياس ديالها ما كتلصقش. غادي ندهنها بالزبده من الجوانب وكذلك من الاسفل. اللي بغى يرش الدقيق يرش، انا فضلت على انني ندير ورق ديال الطبخ لتفادي اي التصاق او اي شيء. بالنسبه للقياس اللي غديروا فيه هاد لا جينواز ما يفوتش 24 سنتيمتر، من الافضل باش ما تجيش رقيقه جدا جدا. هنا غنمشيو للمقادير. غنحتاجو 30 غرام ديال الدقيق، ما يعادل ربع كاس. غادي نوري لكم هنا. شتو داك الدويره اللي كتكون في الكاس ديال العنبه كتفوتوها، يعني في الراس ديالها كيتوقف الدقيق. غنحتاجو هنا جوج ديال المعالق ديال السكر، جوج ديال البيضات، قبصه ديال الملح، ومعلقه كبيره ديال الكاكاو المر ما يعادل 7 غرام، داك الخنيشات اللي كيتباعوا ديال الكاكاو والفاني. في واحد الاناء غادي نديرو البيض ديالنا، وغادي نديرو الفاني، السكر والقبصه ديال الملح. غادي نطربو بطراب كهربائي البيض مع السكر والفاني وكلشي حتى غادي يضاعف الحجم ديال البيض، وغادي يبيض وغيصبح كريمي على شكل روبون. غادي يصبح لنا على هذا الشكل هذا. كتطربو تقريبا من 5 حتى ل 10 ديال الدقائق. هذا هو الشكل اللي خاصو يكون. ها نتوما شوفوا معايا. صافي، هنا غادي نحيد الباتور بصفه نهائيه او الطراب الكهربائي، وغادي نضيف الدقيق مع الكاكاو وهما منخولين يعني مغربلين باش نتفاداو الحبيبات او اي شيء اخر. بالنسبه لهاد لا جينواز كيف ما قلت لكم ما فيهاش الخميره. كنبقاو نبليو داك الدقيق بهاد الطريقه هادي بواحد السباتول ولا بواحد الملعقه خشبيه. كنبداو ندخلو ديك الدقيق مع الكاكاو بشويه بشويه من الاسفل للاعلى باش ما كنطيحوش داك البيض اللي من قبيله وحنا كنطلعوا فيه، يعني غير بشويه غير بالبهل. وحقاو راسكم لا يبقى لكم الدقيق في القاع، يعني دائما ردوا البال. صافي هنا من بعد ما يعني صافي كيف ما كتشوفوا اللون غلاق ورجع هو هذاك وما بقاتليش نهائيا حتى نقطه دقيق في لاباط ديالي. غادي نديرها في المقله ولا في الطنجره ديالي على هذا الشكل. كنسرحوها باش تجينا قياس واحد وما يجيش شي طالع وشي هابط. نقدروا كاع يعني نضربوها شويه مع طاوله العمل ماشي مشكل. غادي نحطو الطنجرة ديالنا على نار منخفضة كيف ما كتشاهدوا. تحت الغطاء ضروري ما كديروا واحد الزيت باش ملي كيتكون لينا داك البخار ما كيهبطش لينا على الكيك ديالنا. ضروري بحال هكا واحد السيرفيت ونديروا اي غطايه عندنا. كنخليوها كطيب تقريبا واحد المهم 15 دقيقه. تقدروا كاع تحلوا عليها وتطلعوا عليها ما كاين حتى مشكل حتى كتصبح لنا على هذا الشكل هذا. كنحتاجو لا نقلبوها ولا حتى شي حاجه، كطيب لنا يعني طياب واحد وفي نفس الوقت. صافي هنا غادي نحيدها من الطنجره باش تشوفوها. غادي نقلبها على ورق ديال الطبخ ولا على شي سيرفيات ولا على اي حاجه. غادي نحيدو عليها الورق ديال الطبخ. ها نتوما البنات تحلفوا عليها الا درناها في الفرن كتجي غزاله هشيشه رطبه كتجي كتحمق. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. هنا من بعد ما حيدت عليها الورق
غادي نقلبها باش تشوفوا الجهة الأخرى. هانتوما ملي كنحاذيو فيها باليدين ديالنا ناشفة هي هاديك. صافي غادي نخليها جانبا وغادي نمشيو نوجدو الطبقة المقرمشة. كنحتاجو الكأسان مملوئين ديال رقائق الذرة ما يعادل 100 غرام. زيدو ملؤوهم على هكا حيت زدت واحد شويه. اللي متوفر عنده الفويتين يديرو، اللي بغا يصاوبو غادي نخلي لكم الرابط ديال هاد الفويتين سبق لي وحضرته معكم. اذا باش كنحصلوا على الطبقه المقرمشه خاص ضروري نخلطوا البراليني مع الفويتين اولا مع رقائق الذره. هاد البخاليني صاوبتو معكم في الفيديو السابق بالكاوكاو، كيجي رخيص اقتصادي وهائل جدا. كنحتاجو منه 4 ديال المعالق كبارين مملوئين ما يعادل 120 غرام. اللي بغى يدير البراليني ديال اللوز ولا ديال النوازيت يديرو، هو حر، انا غير كنبسط عليكم وانتم ديروا اللي بغيتو. كنقبطوا دابا رقائق الذره كنبقاو كنفرتوهم بين يدينا باش ما كيبقاوش لينا كبارين بحال هكا. كذلك ومثال الا صوبتوا الفويتين في البيت فراكم كتبقاو تفرتوه بيديكم. الناس اللي تبغي تشري الفويتين راه كيتباع جاهز. هنا من بعد ما كملت الكميه كامله اللي عندي ديال رقائق الذره غادي نضيف دابا واحد معلقه ولا جوج ديال الكاوكاو مهرمش. الا كنتو درتو برانينه ديال اللوز ضيفوا 2 معالق ديال اللوز بحال هكا مهرمش. ضروري باش ما كترطبش لينا الطبقه المقرمشه كنضيفوا واحد 4 ديال المربعات ديال الشكلاط اللي كندوبوهم. ممكن ديروا شكلاط بالحليب، شكلاط اسود، تخلطوا ما بين شكلاط اسود وشكلاط ابيض اللي بغيتو. ما يعادل تقريبا واحد 40 غرام. كندوبو وكنضيفوه للخليط ديال البراليني وكذلك الكونفليكس اولا الفويتين. هاد شويه ديال الشكلاط اللي كنضيفوه في الطبقه المقرمشه كيخلي لنا ان ديك الطبقه ما ترطبش لينا، تبقى دائما مقرمشه، لان الشكلاط كنعرفوا انه كيقصح بزاف. غادي يسولوني غادي يقولوا لي واش ممكن اننا نديروا الطبقه المقرمشه غير بالفويتين اولا غير برقائق الذره والشكلاط؟ غادي نقول لكم لا البنات، غير ما تحاولوش. بلا براليني ما كاين والو. الا درتو غير الفويتين والشكلاط فمستحيل ديك الحلوه تقطع لكم. من بعد ما خلطنا تقرميشه مزيان غادي نقطو الكادر ديالنا اللي غادي نخدمو فيه. غادي نديرو واحد البلاستيك هنا، ماشي البلاستيك الغذائي البنات حيت غادي يمحنكم، ديروا غير بلاستيك عادي ديال الكونجيلاتور ولا ديروا الورق ديال الطبخ. بالنسبه لهذا القياس هذا اللي كندير ديال القرمشه خاصو يكون نفس القياس مع الجينواز اللي خدمته. الا كنتو درتو جينواز فيها 24 سنتيمتر يعني بشي مقله ولا بشي حاجه قسموها بالكادر وردوا فيها غير 22 سنتيمتر اولا غير 20 سنتيمتر. صافي من بعد ما تبتو مزيان هكا باش ياخد ديك الفورمه ديال الاطار غادي نحيد الاطار وغادي ندير عليه لا جينواز كيف ما شفتوا. غادي نقلبها بحال هكا عليه. ما بغيتش ندير لا جينواز هي في القاع ديال الاطار ونبقى نخدم عليها داك الفويتين حيت لا جينواز كتكون فراجيل بزاف، ما بغيتش نهبطها، داكشي علاش خدمت كل حاجه بوحدها. غادي ندخلها دابا للثلاجه ونمشي نوجد لاموس وشوكولا ديالي. غادي نحتاجو 180 غرام ديال الشكلاط الاسود كيف ما شفتوا، هذا متوفر على نسبه عاليه من الكاكاو 72%، يعني الشكلاط اللي مر، يعني حتى الا ضفناه مع الكريمه غادي يجي هو هذاك وغادي يجينا ديك المذاق ديال الشكلاط الحقيقي ماشي غير البديله البنات ديال الشكلاط وصافي. غادي ندوبوه في حمام مريم. دائما الاناء ما يكونش قايس الماء، يكون الماء بعيد. صافي ملي كيذوب لي بحال هكا كنمشيو كنخليوه جانبا وغادي نوجدو دابا السيرو ديالنا. غنحتاجو 60 غرام ديال السكر ما يعادل ربع كاس وافي. هذوك الشريطات الاول اللي شفتو تما واقف السكر. 30 مليلتر ديال الماء ما يعادل كيف ما غادي تشاهدوا معايا. غنقرب لكم الكاس ما كاملش ربع كاس، ديك الدويره اللي عندنا في الكاس د العنبه تحت منها واقف الماء بالضبط. في كاسرول كنديروا السكر، الماء، وكنوضعوها على النار. نار تكون مجهده ما تكونش منخفضه. بحال هاد لي ديتاي سمعوهم مزيان البنات، نار مجهده. غير كتبان لينا ان يعني داك السكر ما بقاش كيظهر لنا في السيرو كنحسبوا 3 ديال الدقائق. هذا نفس السيرو اللي كنا وجدنا مع بعضنا في الحلوه ديال الاوبرا وكذلك في الطارت ديال الحامض اللي بلا مورانك ايطاليان. نفس السيرو، يعني خاص درجه حراره توصل ل 120، ما بين 118 ل 120. الناس اللي ما عندهمش ترمومتر راه غادي يصاوبوا هذا السيرو وسهل انهم يصاوبوه. وباش كيعرفوا انه وجد
كيبقاو ديك الفقاعات كيكبروا وكيتقل لينا واحد شويه، كيرجع لنا على هذا الشكل. وكذلك باش كنمتحنوه كنديروا واحد الزليفه فيها الماء مثلج، ونديروا واحد شويه السيرو في واحد الملعقه، نحاديو ندخلوه في ديك الزلافه. الا قدرنا اننا نديروا واحد الكويره بيدينا فهذا دليل على ان السيرو وجد. وغير كنشوفوا ان قربت تكمل 3 ديال الدقائق اولا السيرو ديالنا قريب يوجد، كنمشيو لواحد الطراب ديالنا كنديروا فيه 5 ديال الاصفر البيض، كنطربوهم غير واحد شويه، وكنمشيو كنهزو داك السيرو ديالنا اللي كيكون الشكل ديالو هو هذا. ها نتوما شوفوا معايا، كيكون شويه ثقيله البنات ولكن ما كيرجعش بني ولا كيتبدل في اللون ولا شي حاجه. هذه هي درجه الحراره اللي بغينا، وانه ملي نكونوا كنكبوه على ديك اصفر البيض ما يتقطعش، كيبقى هابط فيلي واحد. كنبقاو كنضيفوه البنات وحنا كنضيفوه وحنا كنطربو، ما نضيفوهش مره واحده، نبقاو نضيفوه غير بشويه بشويه مع التطراب ضروري. هنا رحنا بحال كنطيبوا ديك اصفر ديال البيض، غادي يرجع حتى في اللون غادي يرجع ابيض، ما غاديش يبقى اصفر. ما حد هو ما حد حنا كنطربو وما حد ديك البيض كيبرد. ملي كيبرد كيتفتح اللون ديالو، كيرجع القوام ديالو كريمي. الناس اللي ما عندهمش مشكل في البيض خضر يديروا لاموس الاخرى ساهله جدا اللي غادي نخليها لكم اسفل الفيديو، حيت بزاف اللي طلبوني على هاد الوصفه وطلبوني باش يديروا موس يعني بالبيض يكون هكا طايب بالسيرو. هنايا البنات من بعد ما وجد ها نتوما شوفوا، ضروري خاص داك البيض نبقاو كنطربوه حتى كيبرد، ما كيبقاش سخون حتى كيبرد تماما. كنقيسو فيه بيدينا وكنقيسو في ديك الاناء خاصو يكون بارد. عاد نضيفو المسائل الاخرى. انا هنا غير اختياري ضفت 2 ديال المعالق ديال البراليني. الا درتو البراليني دلوز ضيفوه، الا بغيتو تحيدوه بصفه نهائيه حيدوه، راه ماشي ضروري، اختياري فقط. الا بغيتو تضيفوا شي معلقه ديال نسلي كراميل ولا شي حاجه في هذه المرحله تقدروا تضيفوها. صافي هنايا غادي نضيف الشكلاط اللي كيف ما كتشوفوا دايب. الا كان برد وقصح لكم ولا شي حاجه خاصو ضروري تعاودوا تسخنوه باش يكون بحال هكا، يعني يكون هكا سائل. صافي منين غادي نضيفوه كامل كيف ما كتشاهدوا وحنا كنطربوا، يعني ماشي مشكل واخا نطربوا في هذه المرحله هذه ماشي مشكل. هنا غادي يبدا يقصح لينا داك الشكلاط ملي كيتخلط لنا مع اصفر البيض. حاجه اللي هي طبيعيه جدا. غادي ناليجيوه بالكريمه اللي غادي نضيفو عليه. كنستعملوا اما شونتي بودره مخلطه مع ربع لتر ديال الحليب يكون بارد، او كريمه ديال الخفق تكون بارده. اما كتستعملوا هولالا اولا هاد كريميو ولا بريزيدون ولا اليفير، اي نوع نتوما بغيتو. كنحتاجوا فيه 4 ديال الكؤوس ديال العنبه، ما يعادل 400 مليلتر بالضبط. غادي نطربوهم اولا غنطربوا لا كريم ديالنا. الغرض ديالنا ماشي هو اننا نرجعوها قاصحه اولا مثل الثلج، خاصها تكون شاده في راسها ولكن خاصها تبقى كريميه. هذا هو القوام ديالها، ها كيفاش خاصها تكون. دابا غادي نمشيو وغادي نضيفو واحد شويه ديال الكميه للخليط ديال الشكلاط والبيض. هنا في المره الاولى كنبقاو نحركو باقصى سرعه عندنا. الغرض ديالنا هو اننا نخفو ديك الشكلاط. بعد ما تخلط مزيان غادي نضيفو الكميه المتبقيه ديال الكريمه. هنا غادي نبقاو نحركو عكس تماما المره الاولى، يعني غير بلاتي غير بشويه بشويه. دائما سباتول كنبقاو كنبليو داك لا كريم من الاسفل للاعلى من الاسفل للاعلى حتى كتندمج لنا مع بعضها. وممنوع انكم تزربوا ولا تخلطوا بشي طريقه ماشي هي هذه. خاصكم ضروري تاكدوا ان ما بقاش نهائيا الشكلاط في القاع ديال الاناء. صافي هنا واخا كنزرب لا كاميرا ولكن انا في الواقع راه كنخدم غير بشويه. هنا غادي نقبط الاطار ديالي كيف ما شفتوا غلفتو بالبلاستيك الغذائي. غادي نحطو على شي حاجه مقاده، شي بلاطو ولا شي حاجه، وغادي ندير لاموس ديالي. غتقولوا لي علاش هاد المره بديتي بلاموس وما حطيتيش الطبقه ديال لا جينواز والفويتين؟ غنقول لكم لانني بغيت ندير ديمولاج بالمقلوب، يعني الوجه هو اللي غادي يكون في الاسفل والقاع هو اللي غادي يكون الفوق. يعني غنحط انا داك لا جينواز والطبقه المقرمشه هي اللي الفوق. ممكن انكم تخدموا بالطريقه اللي خدمت بها شحال هذه، يعني توضعوا لا جينواز هي الاولى وعاد ديروا لاموس. كنسرحوا بواحد سباتول وكنوضعوا
اخر طبقه اللي هي طبقه ديال لا جينواز مع الطبقه المقرمشه. غادي نحطوها وغادي نبقاو نتكيو عليها بيدينا مزيان حتى غادي يعني غادي تقاد وغادي تلصق لينا مع لاموس مزيان. غادي نديرو لها واحد البلاستيك الغذائي وغادي نديروها في المجمد على الاقل واحد 4 سوايع، يعني لكم الاختيار من 4 سوايع الفوق، او ممكن تخليوها حتى الليله كامله. ملي كيدوز الوقت الكافي كنجبدوها كيف ما كتلاحظوا وهي مجمده، كنمسحوا ديك الكادر باش كيسهل علينا الديمولاج. بما اننا ما دارينها لا في مول ديال السيليكون وما دارين لهاش الغدويد، يعني ما غاديش تخرج لنا مقاده. نقادوها دابا بواحد السباتول ولا بواحد المسطره ولا بواحد الموس مزيان، نقادو لها الوجه ونقادو لها حتى الجوانب ونعاودو ندخلوها للمجمد باش تجمد لينا مزيان، وعاد نصوبو الكلاصاج ديالنا. خاص ضروري الكلاصاج اللامع يدار على هاد الحلوه وهي مجمده، ما تكون دايبه حتى شويه. غادي ندخلها للمجمد وغادي نمشي نصاوب الكلاصاج ديالي. بالنسبه لا جيلاتين اللي غادي ندير في الكلاصاج فهو جيلاتين حلال كيف ما كتشاهدوا هانتوما. هاد الاوراق ديال لا جيلاتين كاينين البنات في مرجان، كاينين في كارفور، كاينين في اسواق السلام. راه سميتو مفاينه البنات ماشي اشهار، وانما غير بغيت نقول لكم حيت بزاف كيسولوني على جيلاتين اللي كتكون حلال. غادي نحتاج انا 10 غرام، يعني 5 ديال الوريقات. هادو اوراق صغيره البنات، هانتوما شوفوا. غادي نحط لكم هنا الاوراق اللي شفتوا، هذه اللي وريتكم، وغنحط لكم هنا الاوراق اللي كيتباعوا عند مالي الحلويات. شوفوا الفرق، هذه فيها 2 غرام وهذه تقريبا فيها 3 غرام. اذا الا درتو الكبار ديروا غير 4. غادي نديرهم في ماء بارد حتى غادي يرطبوا، وغادي نمشيو نشوفوا المقادير ديال الكلاصاج. في كاسرول غادي نديرو كاس ديال الماء ما يعادل 150 مليلتر، كاس لاروب ديال السكر ما يعادل 100 غرام، كاس لاروب ديال الكريم فريش ما يعادل 100 غرام. غادي نوضعو الكل على النار وغنبداو نحركو حتى غادي يسخن لينا الخليط. ثم غادي نضيفو كاس ديال الكاكاو ما يعادل 60 غرام، الكاكاو المر. غادي نبداو نحركو مزيان حتى غادي يندمج لنا ديك الكاكاو مع الكريمه والحليب وكلشي. غير غنشوفو انه اندمج غادي نجهدو النار وغادي نحسبوه 3 ديال الدقائق. فوقاش كنعرفو ان الكلاصاج وجد؟ ملي كيبان لنا انه غلا وبدا كيطلع كيدير بحال الحليب فاش كيبغي يغلى، غير كيطلع بحال هكا كيبان لينا انه قصح شويه، وكنقصوا العافيه باش ما كيفيضش. كنحركوا واحد شويه ثم كنحيدوه من على النار. الناس اللي عندهم ترمومتر خاصو يكون 103 درجه. كنمشيو للوريقات ديالنا د لا جيلاتين كنعصروهم بين يدينا وكنضيفوهم للخليط وهو سخون، يعني هو عاد حيدناه من فوق النار. كنبداو نحركو مزيان ثم كنصفيو هذا الخليط باش نحيدو الا كان شي حبيبات ولا شي حاجه. كنديرو ديك الطحان الكهربائي اليدوي هكا بلا ما كنحركوه، كنخليوه في مكانه وكنبداو كنخلطو. اللي ما عندوش ممكن غير يصفي الكلاصاج بصفايه رقيقه جدا، صافي هذا كافي. المهم هنايا كنقيسو في الكلاصاج كنلقاو انه سخون. خاص ضروري الكلاصاج ديالنا منين نديرو الاصبع ديالنا يكون بارد. اللي بان له ان كاين بعض الفقاعات من الفوق ديال الكلاصاج كيحيدهم اما بواحد الملعقه ولا بواحد الورق اللي كنمسحوا به اليدين ديالنا. انا هنا منين درت الاصبع ديالي بان لي انه بارد، يعني هي هذيك درجه الحراره. اللي عنده ترمومتر خاص درجه الحراره تكون 35، يعني تحط الاصبع ديالك فيها تلقاه بارد. هنا غادي نخرج الحلوه ديالي من المجمد. الحلوه مجمده، راه الحلوه الا ما كانتش مجمده ما كيلصقش عليها الكلاصاج. هنا غادي ندير الكلاصاج ديالي على الحلوه على هذا الشكل. دائما تبقاو كدوروا في يديكم باش كتغطيو الحلوه كامله. حتى الكلاصاج اللي كيشيط لكم البنات ممكن انكم ديروه في المجمد اولا ديروه في الثلاجه وتعاودوا تكلاصيو ديروا به مره اخرى، يعني تسخنوه غير على حمام مريم وتخليوه حتى يبرد شويه وتكلاصيو به. صافي انا هنايا كنبقى غاديه هكا تم على الجوانب باش يتغطاو لي كاملين مزيان. هانتوما شوفوا كيفاش لامع رائع جدا. كاين اللي كيدوز سباتول هكا من الفوق باش الطبقه ديال الكلاصاج تكون رقيقه جدا. انا الصراحه ما دوزتهاش، بقيت كنلتخو هكا مع سطح العمل باش كيهبطوا دوك الزوائد.
وبما انه كلاصاج لامع غادي نشوفوا شكون غادي يبان لكم. هنا بان في الاول عصام وهرب، هنا بانت اروى. كيف ما كتشوفوا كلاصاج ناجح 100%. هنايا البنات غادي نحيدوا دوك الزوائد اللي كيكونوا في الاسفل كاملين، غادي نحيدوهم بحال هكا بواحد الموس ولا بواحد السباتول. وغادي يبقى هنا المرحله ديال التزيين. كل واحد البنات يزين بالطريقه اللي بغا. انا قلت نزين بشي حاجه اللي بسيطه. درت الفيرميسيل ديال الشكلاط كانوا باردين في الثلاجه، ضفت لهم شويه ديال الملمع ذهبي، وبديت كنحرك بواحد الفرشاة حتى تلونوا كاملين كيف ما كتشوفوا. ممكن انكم تخليوهم غير هكا كحل. وهنا غادي نقبطهم وغادي نبقى نزين بهم داك الاسفل ديال الحلوى باش كيتغطى وكيجي حتى المنظر زوين. اللي بغى يدير تما الفيوتين يديرو، اللي بغى يدير البخالان يعني داك الكراميل مخلط مع اللوز مهرمش يديرو. اللي بغى يدير تما شي حاجه دوك لي بي اللي كيتباعوا عند الحلويات، اللي بغى يدير تما شي حاجه يديرها. هنا من بعد ما انتهيت غادي نحطو في طبق التقديم. غادي نقبط واحد القطاعات باحجام مختلفه، القطاعات ديال الصابلي ولا دوك الريوس اللي كنديروا بهم الكريمه ديال الجيب الحلواني. كنبقاو نديروهم هكا في الملمع، نفضوهم شويه ونحطوهم على الكلاصاج ونحيدو يدينا. درت احجام مختلفه باش يبان المنظر يعني زوين. كديروا الكبير اللي صغر منه والاصغر وانتم غاديين حتى كديروا الديكور اللي نتوما بغيتو. انا اكتفيت يعني بهذا الشيء. قبضت واحد نصف كاوكاو بحال هكا درتو في كوردون، وقبضت الكراميل كان دايب، كان شويه بدا كيقصح واحد شويه ما يكونش جاري. نديرو فيه داك نص حبه ديال الكاوكاو ونطلعوا اليدين ديالنا. راه دغيا دغيا الكراميل كيبرد. ملي كيبرد وكيتحسوا به انه جمد كتحيدوا داك الكوردون ولا داك العود ديال الاسنان وكديروه على الحلوه ديالكم، تزينوها باش ما بغيتو. خليوها تطلق راسها واحد 3 سوايع في الثلاجه، اولا الا خرجتوها راه دغيا دغيا تطلق راسها بالصهد وتناولوها بالصحه والراحه. السلام عليكم والى الفيديو القادم ان شاء الله.